بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. سورة مريم سورة مكية، وقد جاء في الصحيح أن جعفر بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قرأها على النجاشي في وقت هجرته يوم كان مهاجرا إلى الحبشة، وكان على رأس المهاجرين الذين هاجروا من مكة إلى الحبشة. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة سورة مريم بهذه الحروف المقطعة الخمسة: كاف ها يا عين صاد. وقد سبق أن ذكرنا ما قاله أهل العلم في تفسير وبيان هذه الحروف، وأن أفضل ما قيل في ذلك أن هذه الحروف هي تنبيه وذكر من الله تبارك وتعالى للعرب المكذبين بهذا القرآن أن هذا القرآن هو من هذه الحروف التي يتكلمون بها، فإن كانوا يشكون فيه فليأتوا بكتاب مثله، فليؤلفوا من هذه الحروف ومن هذه الكلمات من اللسان العربي الذي يتكلمون به قرآنا يعارضون به هذا القرآن. وقد أخبر سبحانه وتعالى أنه لو اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا مثل هذا القرآن لا يأتون مثله، وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله. وقال: فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. كاف ها يا عين صاد، تنبيه وذكر وتسمية لهذه السورة على هذا النحو، وإخراج للقرآن في صورة لم تعهد قط كذلك في كلام البشر، ليكون هذا أيضا من باب الإعجاز. ذكر رحمة ربك عبده زكريا، هذا ذكر رحمة ربك عبده زكريا. ذكر الله تبارك وتعالى في القرآن يخبرنا أن هذه السورة نزلت ذكر من الله تبارك وتعالى لعبده زكريا النبي الصالح من أنبياء بني إسرائيل. ذكر رحمة الله تبارك وتعالى له، وذلك ليتعظ المؤمنون وليعلموا كيف يعامل الله تبارك وتعالى أولياءه من الأنبياء والمرسلين وكذلك من الصديقين والصالحين.
فهذه سنة الله وطريقته سبحانه وتعالى في معاملة عباده المؤمنين. ثم في ذكر شأن زكريا وكيف أن الله تبارك وتعالى أعطاه الولد على كبر سنه وعلى كون امرأته عاقرا لا تلد، فكانت آية من آيات الله تبارك وتعالى. وقرن الله تبارك وتعالى بهذا ذكر مريم عليه السلام، وكيف أن الله تبارك وتعالى قد خلق منها عيسى بن مريم عليه السلام دون ولد، ليكون هذا آية وهذا آية، وهذه آية مقارنة لهذه الآية. وقد كان يحيى الذي ولد من أبوين لا تتأتى منهم الولادة، فأمه عاقر وأبوه قد بلغ من الكبر عتيا. وقد كان هذا خلق يدل على قدرة الله تبارك وتعالى. وهذا عيسى بن مريم عليه السلام قد أوجده الله تبارك وتعالى من أم بلا ذكر بلا رجل، ليكون كذلك آية من آيات الله تبارك وتعالى. وكانت هاتان الآيتان مقترنتان، فإن عيسى عليه السلام ويحيى ابن خاله كان الحمل بهما في وقت واحد. وجاءت هذه ثم تلا هذه، والسورة كلها سورة مريم إنما هي في عمومها خطاب من الله تبارك وتعالى للنصارى الذين غلوا في عيسى حتى قالوا إنه ابن الله أو إنه الله، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا، بل افتروا، ليس غلوا فقط بل افتراء، يعني بدأ الأمر بغلو شيئا فشيئا، ثم بعد ذلك افتروا الكذب على الله تبارك وتعالى فقالوا إنه الله أو إنه ابن الله، تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. ذكر رحمة ربك عبده زكريا، هذا ذكر رحمة ربك عبده زكريا. وربك هنا الخطاب للنبي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وفي إضافة النبي إلى الله تبارك وتعالى، وأن الله تبارك وتعالى ربه، هذا كذلك تحبيب وبيان أن هذا صنيع ورحمة الله تبارك وتعالى في أوليائه. فكذلك يعني القياس على هذا أن يكون صنيع الله تبارك وتعالى في أوليائه وفي رسله في نبيه محمد صلوات الله وسلامه عليه من جنس هذا الصنيع والجميل، إذ هو الرب الإله سبحانه وتعالى الذي اصطفى هذه الصفوة من خلقه الأنبياء والرسل صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. ذكر رحمة ربك عبده زكريا، ذكر الله تبارك وتعالى زكريا هنا بهذا الوصف أنه عبده، وهذه أعلى مراتب البشر، هذا أعلى منزلة ممكن أن يصلها الإنسان، أن يكون عبدا لله تبارك وتعالى، عبد لله تبارك وتعالى باختياره وباصطفاء الله تبارك وتعالى له واشتباهه له، وأن يرقيه في يعني في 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 سلم العبودية ليكون في النهاية العبد الحقيقي لله تبارك وتعالى. زكريا بالقصر وزكريا بالمد نبي عظيم من أنبياء بني إسرائيل، من أواخر أنبيائهم، فإن ابنه يحيى هو النبي، وكان مقارنا وفي نفس الوقت مع عيسى بن مريم، وعيسى هو آخر أنبياء بني إسرائيل. وبنو إسرائيل أولاد يعقوب كانت تسوسهم الأنبياء، كان من فضل الله تبارك وتعالى عليهم أن الأنبياء أن النبوة لا تنقطع منهم، بل كان النبي يتولى مهمة البيان والإرشاد والدين وتلقي الوحي من الله تبارك وتعالى وتعليم القوم، وكذلك المهمة يعني السياسية، يسوس بني إسرائيل، فشؤون دينهم وشؤون دنياهم موكلة إلى الأنبياء، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: كانت بنو إسرائيل تسوسها الأنبياء، كلما هلك نبي خلفه نبي. إذ نادى ربه نداء خفيا، يعني اذكر إذ نادى ربه، نادى زكريا ربه نداء خفيا.
ناداه، دعا الرب تبارك وتعالى، وذكر هنا بصورة النداء لأنه أمر كأنه خارج من القلب و رفع صوت إلى ربه سبحانه وتعالى، ولكنه كان نداء خفيا أي بعيدا عن الناس، فإنه استصرخ الله تبارك وتعالى وناداه ودعاه بصوت ملتجئ إليه داخل عليه سبحانه وتعالى وملحا عليه في هذا الأمر اللي هو أمر يراه أنه من الأمور التي يعني المصيرية الهامة لبني إسرائيل من بعده، حرصا منه عليه السلام على قومه أن يضلوا من بعده وأن يتولاهم غير الأكفاء. إذ نادى ربه نداء خفيا بعيدا عن الناس، وهذا هو يعني الصورة الصحيحة للدعاء كما قال النبي، كما قال سبحانه وتعالى: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. تضرعا تذللا، وخفية عن الناس بينكم وبين الله تبارك وتعالى، ليكون هذا هو الأدعى إلى الإخلاص وأدعى إلى استجابة الرب سبحانه وتعالى. قال أي زكريا عليه السلام: رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وصف حاله لله تبارك وتعالى متذللا متمسكنا له، قال ربي يعني يا ربي إني وهن العظم مني. الوهن الضعف، يعني ضعف عظمي، وذلك بكبر السن، فإن العظام تصيبها الوهن والهشاشة والضعف. إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. اشتعل الرأس شيبا يعني انتشر فيه الشيب كانتشار النار في الهشيم، والعرب تشبه يعني سرعة انتشار الشيب في الشعر بسرعة النار في العشب. واشتعل الرأس شيبا أي امتلأ رأسي بالشعر الأبيض. ولم أكن بدعائك ربي شقيا. قد عودتني دائما أي ربي أني لا أشقى بدعائك، ما دعوتك إلا استجبت لي، ولم أكن بدعائك ربي شقيا قط، بل أي كنت دائما بحفيا مستجيبا لدعائي. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرة فهب لي من لدنك وليا. وإني خفت الموالي من ورائي، على قومه، على بني إسرائيل، يحمل هم قومه في حياته وبعد مماته. خفت الموالي من يتولى الأمر من بعدي، خفتهم على القوم، وذلك أنه لم يرى يعني في من يخلفه في الدين رجلا كفءا ينبئه الله تبارك وتعالى ويتولى القوم من بعده. وإني خفت الموالي من ورائي. ثم قال وكانت امرأتي عاقرة، ذكر حاله في الطلب فإنه يطلب الولد، وذكر حاله أن امرأته عاقر يعني لا تلد، لم يسبق لها ولادة، وليس من شأنها أن تلد لأنها عاقر، والعاقر هي المرأة التي لا يتأتى منها إنجاب الولد. فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. فهب لي من لدنك، من عندك، الوهب العطاء، يعني أعطني عطاء من عندك، هبة من عندك، من عندك لأنك أنت لوحدك القادر على هذا الأمر. فهب لي من لدنك وليا. ولي لي، ناصر، معين. يرثني ويرث من آل يعقوب. يرثني العلم والنبوة، يعني يرث هذه النبوة ويرث هذا العلم ويرث ميراث آل يعقوب. آل يعقوب إسرائيل عليه السلام، وآله هؤلاء الأنبياء الذين تناسلوا منه. وقد كان من رحمة الله تبارك وتعالى ببني إسرائيل أن جعل النبوة يعني مستمرة فيهم، تحقيقا لدعوة إبراهيم عليه السلام الذي قال لما قال له الله تبارك وتعالى إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين.
فقد دعا الله تبارك وتعالى أن يجعل من ذريته يعني من يعني يورثه الله تبارك وتعالى إمامة الدين. فأخبره الله تبارك وتعالى أنه يعني أن الظالمون لا ينالون عهد الله تبارك وتعالى، يعني أن أولياء الله تبارك وتعالى المخلصون منهم ينالون عهد الله. وقد كان فإن الله تبارك وتعالى جعل يعني في بني إسرائيل النبوة متعاقبة كما مضى من حديث النبي صلوات الله والسلام عليه: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء، كلما هلك نبي خلفه نبي. فهذا من رحمة الله تبارك وتعالى به التي جحدوها فيما بعد. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يرثني هذا النبي العلم والدين والنبوة، ويرث من آل يعقوب. ولا شك أن من قال من المفسرين بأنه طلب من يرث ماله يرثه وراثة مال، فلا شك أن هذا أمر مستنكر وبعيد، إذ لا يتأتى من النبي أن يكون خائفا على ماله أن يأخذه عصبته، فالمال إذا لم يكن هناك يعني من الصلب يذهب إلى العصبة، يعني أن يخاف من أن يأخذه عصبته أقاربه، فيدعو الله تبارك وتعالى بهذا الدعاء ويلح عليه بهذا النداء ليرزقه ولد حتى يحوز ماله. الأنبياء بعيدون عن ذلك. ثم إن زكريا عليه السلام لم يكن أصلا ذا مال، بل كان كما جاء في صحيح الإمام البخاري أنه كان رجلا نجارا يأكل من عمل يده، فكان يشتغل بالنجارة ويأكل من عمل يده عليه السلام. والأنبياء على كل حال لا يورثون، كما قال النبي صلوات الله والسلام عليه: إنا معاشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة. فما يتركه النبي من ماله من المال فهو صدقة ولا يأخذه يعني ورثته. فلا شك أن دعاءه هنا يرثني ويرث من آل يعقوب يرث النبوة والعلم والدين. واجعله ربي رضيا. اجعله ربي، اجعل يا ربي هذا الذي تهبني إياه، هذا الولد الذي تهبني إياه، اجعله رضي مرضي من أهل الرضا، ترضى عنه وترضى عنه الخلائق. واجعله ربي رضيا. قال جل وعلا مستجيبا دعاء عبده زكريا: قال يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. يا زكريا ناداه الله تبارك وتعالى باسمه: إنا نبشرك، إنا الله سبحانه وتعالى نبشرك. البشارة الإخبار بما يسر، وهذا خبر سار لزكريا عليه السلام، بشارة عظيمة بغلام اسمه يحيى. سماه الله تبارك وتعالى بهذا الاسم يحيى من الحياة. لم نجعل له من قبل سميا. سميا، يأتي السمي يعني من يتسمى باسمه، فإن هذا الاسم يحيى لم يتسمى به أحد قبله، ويحيى يتضمن معاني الحياة، فهو لا يموت يعني وهو طفل، بل يظل حتى يبلغ هذا المبلغ النبوة وتحمل يعني الأمانة والقيام بها. كذلك يحيى الحياة حياة الدين، فإن الذي يأخذ الدين حي وغيره ميت. وهذا أحد الأوجه في تفسير في قول أهل العلم تفسير سمية، أي يعني من يتسمى بمثل هذا الاسم يحيى، أو السمي بمعنى المسامي اللي هو الذي يساميه بمعنى الذي يشبهه ويكافئه. لم نجعل له من قبل سميا أي من يشبهه أو يدانيه. وهذا لا شك أنه يعني ليس على إطلاقه، فإنه قد سبق يحيى عليه السلام من الأنبياء العظام والرسل الكرام من هم أعلى منه مكانا، كإبراهيم عليه السلام وموسى وأبوه زكريا، وكذلك إسحاق ويعقوب.
فإنه قد سبقه مجموعة كبيرة من الرسل والأنبياء الذين هم لا شك أنهم أعلى مكانا وأفضل من يحيى عليه السلام. ولكن قد يكون هنا أنه ليس له سمي من هؤلاء، أن الله تبارك وتعالى قلده وحمله الأمانة وهو صبي، فأتاه الحكم وهو صبي صغير، فلم يكن له يعني مساميا ومشابها له في هذا الأمر، بل الرسل كانت تأتيهم النبوة وهم فوق 40، لكن الله تبارك وتعالى بالنسبة ليحيى قال يعني بأنه قد أعطاه الحكم صبيا. أو أنه ليس له سمي في من سبقه من البشر كلهم بأنه يولد من أم عاقر ومن أب شيخ كبير قد رق عظمه وليس فيه يعني مادة الإنجاب، فيكون هذا ليس له سمي في هذا الشكل. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال أي زكريا وقد جاءته البشرى وجاءه هذا الخبر وجاءه هذا الأمر وهو على خلاف الإلف وخلاف العادة وخلاف يعني سنة الله تبارك وتعالى الجارية في الخلق، السنة العامة. قال ربي أن يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرة وقد بلغت من الكبر عتيا. قال أي زكريا عليه السلام متعجبا وسائلا ومستفهما من الرب تبارك وتعالى كيفية حصول هذا الغلام. قال ربي أن يكون لي غلام، كيف سيكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرة. امرأتي عاقر في الأصل لا تلد، وقد بلغت من الكبر عتيا، يصف حاله يعني متعجبا وسائلا ومستفهما من الرب تبارك وتعالى كيف سيكون له يعني هذا الولد، وليس يعني مستبعدا هذا الأمر وأنه لا يكون، لكنه كالمتحرق والمتشوق لأن يخبره الله تبارك وتعالى بكيفية وجود يعني هذه المعجزة التي ستكون. قال له الرب تبارك وتعالى كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال كذلك قال ربك، كذلك هذا القول الذي سمعته قال الله تبارك وتعالى، وإذا قال الله فإنه قوله لا يرد سبحانه وتعالى، حكم، هذا حكم منه سبحانه وتعالى. كذلك قال ربك خالقك، وفي قول الله تبارك وتعالى ربك تذكير له بأنه ربه وهو مخلوق خلقه الله تبارك وتعالى ولم يكن شيئا. قال كذلك قال ربك هو علي هين، هو هذا الأمر على الله تبارك وتعالى علي هين، ليس أمرا صعبا ولا ليت. وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا، قد خلقتك من قبل يعني يا زكريا ولم تك شيئا. وهذا أبلغ في المعجزة، أن الإنسان مخلوق من لا شيء، من قبل أن يكون شيئا، ثم إن الله تبارك وتعالى خلقه. فهذا أب موجود وأم موجودة وكونها عاقر وهذا كبير، ممكن أن يوجد الله تبارك وتعالى فيهم يعني مادة الولد ويكون الولد. فمن خلق من غير شيء لا شك أنه في النظر أصعب أن يكون الوجود من لا شيء خير الوجود من شيء غير صالح يصلحه الله تبارك وتعالى. وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال أي زكريا عليه السلام ربي اجعل لي آية، ربي يعني يا ربي اجعل لي آية، اجعل لي علامة على أن هذا الخبر سيتحقق. كان هذا من زكريا عليه السلام تشوف وشغف واشتياق ل يعني حصول هذا الأمر،
فطلب من الله تبارك وتعالى آية لأن هذا سيتحقق له. قال رب اجعل لي آية، أي علامة منك سبحانك على أن هذا الأمر سيتحقق لي. قال إله الله تبارك وتعالى آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. علامة هذا الأمر وأنه سيتحقق كما أخبرك الله تبارك وتعالى، جعل الله علامة في نفسه أن آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا، يعني حال كونك سويا مستوي الخلق تمام من غير علة، لكن تحجب وتمنع عن الكلام، فيمنع لسانه عن كلام الناس مع أنه ليس به علة من البكم، بل هو متكلم، ولكنه في هذه ال3 الأيام لا يستطيع أن ينطق وأن يكلم الناس. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا، حال كونك سوي. قال جل وعلا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. بعد أن بشر زكريا عليه السلام النبي بهذه البشارة، وبعد دعائه للرب تبارك وتعالى وتضرعه له وطلبه هذا، وإخبار الرب تبارك وتعالى بأن هذا سيكون وأنه قد حقق يعني أمنيته وطلبه، وأعطاه الله تبارك وتعالى الآية الدالة على أنه بالفعل الأمر هذا لا بد أن يكون. عند ذلك خرج على قومه أي من بني إسرائيل من المحراب. المحراب الخلوة التي كانوا يختلون فيها لعبادة الرب تبارك وتعالى، من محرابه من خلوته التي هي مخصصة للعبادة. فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشية. طبعا لا يستطيع النطق، وهنا بدأ يعني يستخدم الإشارة. الوحي هو الإخبار والإعلام بطريق خفي، فأوحى إليهم أوحى إلى قومهم يعني كلمهم يعني بالرمز وبالإشارة، سبحوا الرب سبحانه وتعالى. كان يقول لهم الرب الذي في السماء الهجوا يعني بتسبيحه وحمده سبحانه وتعالى، فإنه سيوجد آية عظيمة من آياته، وهي أنه سيخلق وسيوجد منه ومن زوجته العاقر ولد. ولنا عودة إن شاء الله في الحلقة الآتية. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.